مين عم يتصل؟ بيتصلوا شخصين بعبد الحي، واحد منهم البير. إذا اتصل البير أكيد بيرد على تليفونه. وبما إنه ما رد، هذا الرقم ما بعرفه. إيه مو صحيح، اللي اتصلت نايا أنا شفتها من عندي. يا عيني، وعم تخبي عني؟ ما بحب أحكي عن حياتي الخاصة لحدا. من وين طلعت لي بهالحكي؟ ليش بقي بيناتنا خاص؟ ايه معلم، نسينا شغلتك انت والمدعي. لو كنت بتصدق كلام الجرايد. لا تفهمني غلط، عم قولها من الناحية الأمنية. نحن أصدقاء مو أكثر ميماتي. يلي بدك تسأله اسأله لعبد الحي. قال أصدقاء قال، مين بده يصدق هالحكي؟ يعني الشغلة فيها حب، ما هيك معلم؟